قبل 100 عام انطلق 60 رجلا في السر في أعماق الصحراء، وكان يقودهم عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود. كان هدفه استرداد الرياض وتوحيد البلاد. لقد أحس أن هذا هو قدره، وكان آنذاك في 26 من عمره. يقول الملك عبد العزيز: حلمت ذات ليلة حلما غريبا، رأيت نفسي ممتطيا صهوة جواد في سهل، وحيدا في الليل. رأيت أمامي ابن رشيد على صهوة جواد أيضا، وكان يحمل فانوسا كبيرا، فطاردته وأمسكت بتلابيب عباءته ثم بذراعه، وبعدئذ بالفانوس فأطفأته. وعندما استيقظت شعرت أنني سوف أسترد الحكم بإذن الله. قبل ذلك ب10 سنوات خرج عبد العزيز وأسرته من الرياض. كان عجلان عامل بن رشيد على الرياض يستخدم قصر المصمك وسط المدينة، ينام هناك كل ليلة ضمانا لسلامته. ترك عبد العزيز معظم رجاله في الخارج، ثم دخل المدينة ليلا مع مجموعة قليلة منهم. كانت هذه المحاولة الثانية لاسترداد الرياض، وقبل ذلك ب10 أشهر حاصرها لمدة 4 أشهر. استحضار. تسلق عبد العزيز و6 من رجاله إلى الدار المجاورة في انتظار طلوع الشمس، حين يغادر عجلان المصمك ذاهبا إلى بيته. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد. وأخيرا حانت الساعة. بدأ تجهيز خيول عجلان. الله أكبر! هجم عبد العزيز على عجلان وأصابه، ودخل عجلان المصمك، ولحق به عبد الله بن جلوي وقضى عليه. وانتصر عبد العزيز ورجاله على أكثر من ضعفهم عددا، واستردوا الرياض. كان ذلك في 5 من شهر شوال 1319 هجرية 1902 ميلادية. ويوم ذبح عجلان والاهل الرياض يبونه، وشوف لما يوم صاح في راس المصمك الحكم لله ثم عبد العزيز قال سمعنا وطعنا، ما فيها حرب ولا فيها، يعني العرب مغصوبين بابن رشيد من العارض ما يبونه. بانتصار عبد العزيز عادت أسرته التي كانت تحكم الجزيرة العربية لسنوات طويلة قبل ذلك.
وقبل أكثر من 262 عاما كان آل سعود يحكمون من الدرعية عاصمة الدولة السعودية الأولى، وهنا ناصروا دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب، فأدت دعوتهم التجديدية إلى تغييرات جذرية وإيجابية في الجزيرة العربية.